بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل معكم في هذه السلسلة، سلسلة تمارين في الاهتزازات، واليوم إن شاء الله مع التمرين رقم 18 من les oscillations libres amorties. في هذا التمرين عندنا un wagon de chemin de fer d'une masse de، إذا عندي عفوا ديما ننسى هذه باش نعدلها، de 2000 kg. هذا القطار هذا se déplace à une vitesse de 10 mètres par seconde, est arrêté au bout des voies par un système d'amortisseurs à ressort comme illustré à la figure 3.21. إذا هذا القطار نتاعنا راه يسير بسرعة تاع 10 متر par seconde، وراح هنا يلتقي un système de masse ressort. عندي دو رسور، هذولي دو رسور راهم اون باراليل، دونك نقدر ندير كا سور دو بلس كا سور دو. قلنا لي كوندونساتور عفوا لي رسور تتعامل معاهم كيما تتعامل مع لي كوندونساتور اون الكتريسيتي. لي كوندونساتور اون الكتريسيتي اون باراليل يتسوماو صح. دونك هنا عندي دو رسور كا ايكيفالون هو كا سور دو فوا دو صح، وعندي ان امورتيسور le coefficient d'amortissement C صح. السؤال ما هو إخواني؟ السؤال déterminer le déplacement maximal après l'engagement du ressort et de l'amortisseur. واش معنى إخواني؟ واش معنى؟ تبعونا. حب يقول هذا القطار كي يوصل لهنا راح يحاولوا هذو يامورتيوه يحبسوه، ولكن مهما كان يدخل شويه ثم يحبس. دونك كاين ان سيرتان ديبلاسمون هنايا. معناها واش ولات عندي؟ تبعوني. في لحظه معينه السيستم تاعي يولي هكذا، تولي عندي اون ماس توزن 2000 كيلوغرام اخواني الكرام، مع ان روسور ان امورتيسور. هذا هو ايكيفالون تاع لي دو روسور هذو. عندي الامورتيسور وهذا راح يديبلاسي ان سيرتان ديبلاسمون اكس. نحوسو حنا شحال يكون اكس ماكس، معناها اقصى مده يوصلها. عطاولي لاري دو جو روسور كا، وعطاولي عفوا وعطاولي لامورتيسور لو كوفيسيون دامورتيسمون سي صح. دوكا اخواني الكرام نروحو له. تبعوني. قلت لكم في النهايه هاو لو سيستم تاعي. في النهايه عندي اون ماس ام، عندي كا، عندي سي، وعندي ان سيرتان ديبلاسمون اكس. طبعا السيستم هذا اخواني معروف كلكم تعرفوه باللي ليكواسيون ديفيرونسيال تاعو هي ام اكس دو بوان، منظلوش نعاودوها طبعا، بلس كا اكس بلس سي اكس بوان يساوي صفر صح. هنا المطلوب نعرفو اكس ماكس. اكس ماكس هو لو ديبلاسمون اكبر انتقال ديرو لا ماس صح. هنا واش نسيبوزيو اخواني؟ نسيبوزيو بلي عندنا امورتيسمون كريتيك. هذه الحاجه الاولى. اول حاجه نسيبوزيو بلي عندنا امورتيسمون كريتيك. اثنين، عطاولي لي كونديسيون انيسيال. عطاولي لي كونديسيون انيسيال. شكون هم لي كونديسيون انيسيال اخواني الكرام؟ لي كونديسيون اخواني الكرام واحد، في لحظة بداية الحركة تي زيرو، معناها لحظة وين الفاغو يلصق مع لي روسو، تسموها تي زيرو، لأنه من ثم يبدأ الاهتزاز نتاعنا.
نقولوا بلي لا فيتاس انيسيال في ا تي يساوي زيرو هي نفسها لا فيتاس اللي كان يمشي بها القطار، اذا هي 10 متر بار سكوند. عطاوها له. شفتوا كيفاش؟ هكذا نعلمكم تستخرج انت لي كونديسيون انيسيال من فهمك الفينومين، مش نبقى نعطي لك ارقام، لانه غدوه كي تروح تخدم تلاقى مع واقع معين وانت تفورموليه، انت يعني تموديليزيه كيما نقولوا، تعطي له نموذج رياضي صح. وبيان سور لو ديبلاسمون عند تي زيرو ندولو زيرو. اذا لحظه بدايه الحركه تبدا من هذا والزمن يساوي الصفر، والفواصل كيف كيف ندوها لحظه بدايه الحركه صفر. وفي هذه اللحظه هو يلتقي، يكون يمشي اصلا، هو يكون يمشي ب 10 متر بار سكوند. بعد ما يلحق الماكس، بعد ما يدخل في لي روسور وهما يحاولوا يامورتيوه ثم يحبس، هو كي يلحق للماكس لازم يعاود يرجع او يتوقف. في كل الاحوال، سمحوا لي برك لازم نرسم لكم هنا اللحظه نتاع لا ماس تكون هنا، هنا هذه بدايه الحركه، هنا تي يساوي الصفر، اكس يساوي الصفر، و في يساوي 10 متر بار سكوند. بعد مده اخواني الكرام يولي هنا ويمشي عندي بلاسمون نسموه اكس ماكس. في الاكس ماكس هنا ولا بد يكون توقف، هنا نسموه تي ان، هنا نسموها تي ان ما نعرفوهش، خلينا منه. هنا اكس عند تي ان يساوي اكس ماكس، وهذا هو المطلوب نحوس عليه. مي اتونسيون لا فيتاس عند تي ان تكون تساوي الصفر. قلنا ما يقدرش المحرك يلحق الاقصى انتقال وما تنعدمش السرعه، لازم تنعدم السرعه، لانه اما سيتوقف لتغيير الاتجاه. في كل الاحوال عنده ديبلاسمون ماكس لا فيتاس تيغال زيرو صح. دونك عندي دو كونديسيون انيسيال نجي نكتبهم هنايا. لا دوزيام كونديسيون انيسيال تي ان عندها لو اكس يساوي اكس ماكس et la vitesse est égale à 0. Donc عندي deux conditions initiales وعندي un amortissement critique. إذا ننتقل من un amortissement critique نعرف l'équation تاعو. pour un amortissement critique كلكم تعرفوا بلي x يساوي a exponentielle moins lambda t، أو عفوا غلط، exponentielle moins lambda t à 1 fois t plus a2. هذا إخواني الكرام ليكواسيون تاعنا. راح نحتاجو لا ديريفي باش نحسبو لا فيتاس اللي هي اكس بوان. دونك كالعادة إخواني عندي هذا المشتق وعندي هذا لا فونكسيون، عندي اف فوا جي، المشتق هو اف بريم فوا جي بلس جي بريم فوا اف. دونك يساوي إخواني الكرام مشتق هذا هو موان لامدا فوا اكسبونونسيال موان لامدا تي، مشتق هذا في A1 فوا تي بلس A2 زائد مشتق هذا إخواني الكرام، مشتق هذا دوك هو A1 فوا اكسبونونسيال موان لامدا تي. عندي الآن إكس وعندي في، دقيقة برك نعاود نحي هذه، ولماذا متنحاش؟ فوالا هكذا باش يبقى عندي دو فونكسيون واضحين. اون فوا إخواني الكرام عندي هادو نجي نخدم ان طابلو صغير. شوفوا إخواني الكرام هنا عندي إكس، هنا عندي لا فيتاس، هنا عندي تي زيرو، هنا عندي تي. بيان سور تي زيرو يساوي صفر لحظة بداية الحركة، هذا هو تي زيرو، نكتبها واضحة. تي يساوي صفر، تي ما نعرفوش لحظة معينة صح.
عوضوا إخواني بالصفر، عوضوا هنايا بصفر وعوضوا هنايا بصفر. واش يبقى لنا؟ هذه تولي واحد، تبقى لنا أ2، تبقى لنا أ2 تساوي الصفر، لأنه قلنا عند تي يساوي الصفر. يا راه ناسي لي كونديسيون إنيسيال، عفوا، هاهم لي كونديسيون إنيسيال باش متنساوهمليش إخواني الكرام. ها، ولعل الأفضل نصغر ممكن تبقاو تشوفوها، نصغرها وما يبقاو لي كونديسيون يبانو، معليش سي با كراف. الآن إذا هنا خرجت لي أ2 تساوي الصفر. نجي نشوف لا فيتاس، لا فيتاس هذه هي، لا فيتاس هذه هي إخواني. نعوض الزمن بالصفر، دونك تولي هنا صفر، تولي هنا صفر، تولي هنا صفر. دونك واش يبقى؟ هذه تولي موان لاندا في واحد، هذه نعرفها باللي صفر، دونك هذه كامل تروح بصفر، وهنا تبقى لنا أ1. وانا على بالي باللي عند تي يساوي الصفر لحظة بداية الحركة الفابور يكون يمشي ب10 متر بار سكوند، دونك لقيت باللي أ1 تساوي 10 متر بار سكوند. دونك خلاص إكس تاعي معروف، إكس تاعي راهو 10 فوا تي بلس 0 إكسبونونسيال موان لامدا تي. هذا هو الإكس تاعي. صح. تبعوني، نجي دوك لا دوزيام كونديسيون إنيسيال إخواني. عند تي ان إكس، إكس عند تي ان، سمحولي برك، واش يعطي لي إخواني الكرام؟ يعطي لي إكسبونونسيال موان لامدا تي ان هكذا فوا 10 اللي هو أ1 فوا تي. هذه واش قلنا تساوي؟ قلنا تساوي إكس ماكس. بار كونتر لا فيتاس تساوي الصفر، دونك موان لامدا إكسبونونسيال موان لامدا تي ان فوا 10 تي ان بلس 0 أ2 تساوي الصفر زائد 10 إكسبونونسيال موان لامدا تي ان، هذه تساوي الصفر. هذا الطابلو إخواني الكرام هو اللي ننطلق منه باش نقلب على الحل. طبعا أنا مادام قلت أمورتيسمون كريتيك يستلزم أنه لامدا، عفوا، هو راهو أوتوماتيكمون أشكال هندسية. معليش قلنا عندنا أمورتيسمون كريتيك، دونك لامدا واش يساوي؟ يساوي أوميغا زيرو، دونك لامدا أو كاري تساوي أوميغا زيرو أو كاري. صح. دونك لامدا واش تساوي إخواني الكرام؟ هي أصلا تساوي سي سور 2 وراه عندي سي عندي والأم عندي، أوميغا زيرو أو كاري عندي أيضا بلي هي كا سور أن، دونك هادو كلهم عندي. صح. هادو من بعد نحتاجهم لأن نقدر نحسب لامدا. لامدا نقدر ندير لابليكاسيون نيميريك، أجل عندي سي وعندي 2. سيبوزون دوك عندنا لامدا، خلاص وين نحتاجها؟ الآن أنا نحتاج نخرج الزمن، تبعوني لا فيلوزوفي. أنا لازم نخرج الزمن تي أن واش يساوي. إذا لقيتو نقدر نروح نحسب إكس تي أن اللي هي تساوي إكس ماكس. على جال لوبجيكتيف تاعنا إخواني الكرام هو دو كالكولي إكس ماكس. دونك أنا نعرف ليكواسيون، تبعوني، أنا ليكواسيون خرجتها نعرفها، دونك يسوفي نعرف تي أن شحال، نروح نعوض إكس عند تي أن، نعرف بلي يساوي إكس ماكس. دونك يسوفي نعرف تي أن، إذا عرفت تي أن ونعرف لامدا سي بون، خلاص الحساب موجود. لهذا إخواني حنايا واش نديرو؟ نروحو دوك نحسبو تي أن. كيفاش نقدرو نحسبو تي أن إخواني الكرام؟ تبعوني كيفاش نقدرو نحسبو تي أن. عندي نضطر الفاصي هذه، حاجة راكو شايفين عليها خلاص. ننطلق منا إخواني الكرام، هنا نخرج 10 إكسبونونسيال موان لامدا تي أو فاكتور. واش تبقى ليها؟
هنا تبقى لي موان لامدا، وهنا تبقى لي بلس 1. ياك إخواني الكرام؟ هنا تبقى لي موان لامدا تي 1 عفوا بلس 1، هذه تساوي الصفر. طبعا هذا لا يساوي الصفر، على جال تي مستحيل يروح للانفيني، مستحيل يضرب ما لا نهاية باش يحبس للفاكون، هي مدة قصيرة. دونك اللي يبقى لنا يساوي الصفر هو شكون إخواني الكرام؟ هو موان لامدا تي 1 زائد 1. إذا يستلزم بلي تي 1 يساوي 1 سور لامدا. خلاص لامدا نعرفها، تي 1 دونك اي كالكولي. اون فوا عندي تي 1 إخواني الكرام يسوفي دو كالكولي، تقول بلي إكس ماكس ما هو إلا إكس عند تي 1. هذه خرجناها من مفهوم قبيل، قلنا هو كي يلحق للماكس لازم لا فيتاس تروح بزيرو كذا. نروح نعوض ديريكتومون هنا بتي 1. هذه إكس ماكس ماشي في هنا، حتى قريب غلطت لي. إكس ماكس نعوضوها هنا إكس تي 1، دونك هي لا فاليو تخرج لك لهنا تروح ديرها إكسبونونسيال موان لامدا تي 1، تعوض بتي 1 تاعك ديريكتومون فوا 10 فوا تي 1 بلس زيرو بيان سور، وهكذا دير لابليكاسيون نيميريك تاعك وتخرج إكس، تخرج عفوا الإكس ماكس نتاعنا. إذا إخواني الكرام هذا هو التمرين نتاعنا. دونك هنا هاوليك الحل اللي راح تطلعوه من الموقع، تلقاوه في الموقع. قلنا بلي عندنا امورتيسمون كريتيك، ثم نحسبوا بيان سور ليكواسيون عندها دو كونديسيون انيسيال، ونروحو نخرجو إكس عند تي 1 هي إكس ماكس، ونقدروا نخرجوها فاسيلمون. إذا إخواني الكرام هذا هو الحل. الموقع هذا هو اللي تلقاو فيه كل التمارين اللي راني نحلها، تقدروا تحملوها بصيغة PDF. كذلك الدروس موجودة، تحبوا PDF تحبوا باوربوينت، كل واحد كيفاش يساعدو يقرأ. أتمنى إن شاء الله أنكم تكونوا استفدتوا. إلى فيديو آخر، تمرين آخر إن شاء الله. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.